السلام عليكم ومرحبا بكم في كوزينه تاعي. اليوم جبت لكم وصفه المشقق اللي فيه جوج الوان، وردي والاخضر اللي كامل نحبوه، يجي يذوب في الفم ويحمر الوجه في السنيوه تاعكم. اروحوا نشوفوا معايا كيفاش نوجدوها حبه بحبه. Zeste citron مبشور ليمون، جوج حبات تاع مبشور ليمون، غرفة la vanille، غرفة تكون معمرة bien تاع la vanille، نزيدها شوية، هنا نخلط جوج صفار بيض مع حبة عصير ليمون مصفية، نصفوها من اللب ديالها، نخلطوهم مليح. لازم هنايا ديرو كثروا من ال zeste تاع ال citron مبشور الليمون، وديروا كاس تاع على حسب المقدار تاع الكيلو. كاس انا درت 3 كيلات بالكاس، درت كاس تاع نص حبه ليمونه، ضيفوها. انا زدت هنايا مغرفه زبدة، كلش على فوا، زدت معاها مغرفه عسل، مغرفه كبيرة تاع عسل، نزيدو نضيفو مغرفة كبيرة تاع مزهر. خلطو مليح المكونات، خلطو مليح المكونات، بسم الله. السكر اذا شفتوه ماشي ما عندكش السكر الرقيق كيما ديالي، رحي كلش في ال hachoir وبدا يخلط المكونات. حطي اللوز، حطي ال zeste والسكر ورحيهم، وبعد زيدي ضيفي المكونات، باقي المكونات هكا يترحى لك مليح. انا هذا راهو بودره، هكا لازم نرحيه. إذا شفتوها قليلة عليكم تقدروا تضاعفوا الكيلة. نضيف البيض، حبه بيض غير بالعقل، نحطها مليح شوية، نضربها، نضيفهاش كامل، غير بالعقل معاها. هكا. العجينه تبان لي مليحه، الكيله ماشي كبيره. تقدروا تخلطوا كيما تحت يذوب لكم السكر. خلطوا حلوها bien، لازم تخلطي فيها يذوب السكر يذوب. كيما هكذا حربوش، خدموا حربوش كيما هكا. اذا شفتوه ما تشققلكمش يقول العجينه هذه هي، كي تقطعوها ولا تقصوها تجيكم ما يتشققش هذاك هكايا، ما يتشققش قاعد شباب. نظن نحبس هنايا صايي. هنا العجينه تاع اللوز بعد ما طلقتها مليح حطيتها في كيس غذاء بلاستيكي هكذا باش تقعد لكم مقليه، وتبات ليله كامله حتى الغدوه من داك راني نوريها لكم باش نكملوا الوصفه تاعنا. تدلكوها مليح حتى يذوب لكم السكر، من بعد تحطوها في كيس غذاء بلاستيكي كيما هكا. نخليكم غدوه نعاودوها. La suite. Le récipient, 250 g لوز مرحي، نزيدو نضيفو 100 g سكر، نزيدو مغرفة صغيرة تاع la vanille، نص paquet تاع la vanille، نزيدو نص paquet تاع levure chimique، غرفة صغيرة تعمروها هذيك هي، نص paquet la vanille، نص paquet levure chimique خميرة كيميائية. نزيدو نضيفو ملعقة غرفة كبيرة تاع فرينة هكا، نحطو فيهم ملون اخضر او ذوق ال pistache تاعنا، ديرو لون ال pistache، لون ال pistache هو لون اخضر. نروحو على la couleur، نروحو غير بالعقل، القطرات غير بالعقل هكا، خلطو ملازمش تجيكم foncée بزاف، خلطوها نضيفو لها البيض باش نخلطو، حبة بيض غير بالعقل ونخلطو. بسم الله. البيض غير بالعقل، نديرو الكسوسه نزيدو بالعقل، حتى تنقط العجينه، نزيدو شويه كاين اللي تجي حبه كبيره، كاين اللي تجي حبه صغيره. انا عندي حبات صغار. كيما هكا نضيفو غير بالعقل وانتوما تخلطو. المهم انا ما نزيدوش، هذا هو اللي نحوس عليه انايا، جات سوسو وغير بالعقل على. الخطرة الاولى تنوض فيكم، ما تحطوهاش على فوق بلا. تقعدوا تعجنوا حتى تحصلوا على عجينه طرية. نقصو تانيك. يدلكوها مليح باش يذوب السكر. انا السكر راني ندير فيه بزاف بزاف يوان من اللوز، يجي مع اللوز سوا جاي بودره، سكر cristallisé mais جاي بودره، كاين يجي حب هذاك رحوه باش تستعملوه من هنايا. هذه العجينة تجيكم شغل الذوق تاع les macarons. يذوب السكر. انا déjà رقيق بودره، نزيد هكداك ونزيد نرحاه، نزيد ندلكو. طيب la couleur بزاف شابه هذه، la couleur نحوس عليها انا، بصح هادرو بزاف على الملون كي تدفقوه تجي تفرقو فرقوه بالعقل. سيفو في la cuillère مغرفه صغيرة باش ما تسيحلكمش هنايا، من بعد فرغوها مع المكونات. هذه هي العجينة، نزيد لها شوية نشفه. لازم تجيكم شوية طرية. Normal طمطم وحدها هكذاك. شوفوا في يديكم كي تمسوها لازم تحسوا بلي راهي طرية، ما لازمش تجيكم ناشفة، تجي طرية. هاي اني نحيها من يدي تنحى، ما تجيكمش جارية. هكذا تتضاعف شوية مع البيض يرجع الحبة كبيرة، نديرو حجم صغير بالكم صغيرة، بالكم قليله العجينة قليله، مش مع يبداو يشكلو فيها تزيد تضاعف. دوكا نحطوهم في كيس غذاء بلاستيكي. هذه العجينة اللي لازم تخلوها تريح على الاقل 3 سوايع 4 سوايع maximum. ما تنسوش تدخلوها الثلاجة، خلوها تريح 3 سوايع 4 سوايع وخرجوها باش طيبوها. ما تنساوش هذا هو la couleur اللي لازم تكون foncée. اذا جاتكم foncée زيدوها ملون ابيض باش تكون كلير. هنا بعد ما ارتاحت العجينة، بعد كان خرجتها من الثلاجة فريجيدير، كنت وجدت الميزان، وجدت السكر تانيك، سكر glacé باش نرمدو بها الميزان تاع حبه. هاد العجينة كي نحكموها نوزنوها ب40 غرام. القهوة باه تجي مع les cuissettes. تسطا شوية. شفتوها تلصق في يديكم تروليوها تجي دويره دائريه الشكل، تكونش دائريه الشكل يكون شباب باش كي تشقق تجي شابه تانيك. الا شفتوها تلصق في يديكم ديروا شوية ماء كيما هكا، حطوا يديكم في الماء شوية à peine، مسحوا يديكم كيما هكا، تشكل في يديكم facilement، تجيكم سهلة باش تكوروها. الشكل تاعها دائري يكون شباب. نعم. 40 نطبق هنايا نحطها في ال caissettes. انا اخترت خيرت هذا فيها la couleur اللون الاخضر توال مع هذه، كي طيب تجي معاها شابه. هايليك زيد تخمر زيد تطلع هي تاني. انا بعد ما كورتها نرمدوها بسكر glacé كيما هكا، même هادية deuxième نحيكم هادوما كيما هكا نرمدوهم plutôt، نرمدوهم مليح بسكر glacé. شوية نحولهم الزايد تاع السكر، زين نحولهم الزايد تاع السكر ونحطوها هنايا داخل les caissettes. هذيك نزيد deuxième تانيك نحو الزايد نحطوها هنايا، نحطوها في سنيوه كيما راهي هكا في سنيوه وندخلوها لل four. نوريكم في الاخر. بعد ما رميتهم بالسكر glacé نديرو لهم حب، في كل حبه ندير لها حبه لوز كيما هكا باش قاد داخل هكا، نزيدو واحدة اخرى جاوني 8 حبات، نزيد نضاعف الحبة، نزيد نصنع منهم حبات قلال. اللوز مقشورو باش تجي la couleur شابه مع الابيض والاخضر، غادي ندير شباب هكا. كملتهم ندخلهم في ال four على 160 حتى يتبانوا لكم بلي طابو، نحوهم يخلوهم شوية في ال four واحد 5 دقائق، بعد نحوهم خليهم يبردوا باش تقدموهم. دخلهم ال four خليهم حتى يطيبوا باش نحيهم باش نخرجهم. هاوليك بعد ما طاب خرجته من ال four، شوفوا اللون تاعو كيفاش يكون هكذا. لازم اذا شفتوه هكذا تشقق وباين بلي طايب خرجوه من ال four، خلوه يبرد وقدموه في صحن التقديم. هكذا نكون كملت معكم الوصفة تاعي حلوة مشقق، جات بزاف هايلة، المنظر تاعها شباب. والوصفه لازم تكون الحلوة لازم تكون فيها تشققات، لازم تكون مشقة كيما راكم تشوفوا فيها. اذا ما تشققتش حاب يقول الحلوة ما تسمىش حلوة مشقق. نروحوا للعجينه الثانية نديروها، درتها بنفس المقادير درتها للعجينه الاولى درناها برك باللون الاخضر، هذه نديرها باللون الاحمر. نديرو كمية كما درنا في الاول العجينة الاولى، حاجة قليله باش ما يخرجلكمش احمر بزاف. نخلطو فيها نروحو نضيفو البيض غير بالعقل. بسم الله، هكذا ونطلقو ونشوفو اذا خصنا نزيدو. نفس الطريقة تاع اللون العجينة الاولانية اللي درناها خضراء، فيها فرق بيناتهم في اللون، هذا ما كان نفس الطريقة. الاولانية درناها خضراء، هذه نديرها حمراء، ماشي حمراء foncée mais claire، رايحة وردي rose. هنا دابا خصني الملون نزيدو له شوية، انا ما نحبش ندير à la fois la couleur، غير بالعقل ونشوفو يبان بلي مخصوص شوية، نزيدو له شوية حاجة قليله. تقدروا تستعملوا الملون اخضر، كاين en poudre بودره، وكاين هذا liquide، هذا liquide تانك. شوفوا نتوما واش يساعدكم، واش لقيتو يتباع تشروه غير بالعقل. انا ساعدني هذا liquide خير، يتشمخ بالخف مع العجينة. نعاودو نعجنو فيها و même temps نزيدو في البيض غير بالعقل. انا درت هنا حبه بيض، حبه بيض ونشوف، ما نضربش à la fois بيض جوج حبات ولا ثلاثة، نديرو حبه ونشوفو اذا كفاتني اللهم بارك، ما كفاتنيش نزيدو. حتى هنا نشوفو اللون راهو ناقص وفاتح شوية، نزيد لها شوية حاجة قليله. نقولكم ونعاودكم، روحوا غير بالعقل في اللون باش ما تجيكمش foncé بزاف، تجيكم foncé تحصلوا فيها. ماشي نقول تحصلوا فيها، تقدروا تديروا لها الملون ابيض، تخافوا برك الملون ابيض هذايا ما عندكمش في الدار، donc dernière minute تحصلوا فيه، c'est normal. على بها نقول لكم روحوا معاه غير بالعقل. يقولوا هادو ماشي ساهلين باش ترموهم à la fois كيما حبابي ترميها direct، مش كيف كيف. انا حبابيت وراني معاها غير بالعقل. نشوف فيها فرخة complet. هنا حبي نقول درت حبابيت complet راهي هنا، والملون نشوفو ندلكو ونشوفو اذا خصو نزيدلو. انا حبيتو شوية foncé، شوية حاجة خفيفة كي يطيب يعطينا هذاك اللون شباب. ما ديروش foncé حتى يولي احمر صامت. هنا يكون rose. نشوف فيها عجبتني la couleur هادي bois de rose. خاصها شوية بيض. هنا في la couleur نشوف فيها وقيلا هادي عجبتني، خلاها كيما راهي. نحب la couleur bois de rose. حبوا تزيدوا لها حاجة قليله باش تكون شوية foncée على هادية. شوفوا نتوما الذوق تاعكم كيف حبيتوه. انا نشوف فيها عجبني هكا. انا خصني شوية بيض هنايا، نزيد لها بيض ناشفة. هنا كنقعد شوية ال blanc d'œuf، نزيد لها حاجة قليله. ما حبيتش ندير حبابيط puisque عندي ال blanc d'œuf شوية زيادة اللي قاعد ليه، حاجة ما تطرما نرمي نخلط به. هنا ندلكو مليح ونشوف. لازم العجينة تكون شوية طرية، ما هيش يابسة وما هي طرية بزاف. هنا مخصوصا نزيد لها شوية عفوا سامحوا لي راني مريضه بالكرسيه. نزيد لها حاجة قليله. هنايا نحي لها حاجة، ما نحبش ندير لها complet، نسي نحيها. كمل نعجنها هكذا. غير بالعقل على البيض. هنايا في هذه تحسوا بها راهي طرية في يدكم، ما تجيش يابسة. تخدموا فيها بيديكم حتى même الملون هذا يخدم، يزيد يعطي اللون تاعو، قسم تدلكوها قسم يعطي la couleur تاعو. Voilà هكذا يتبان لي مليحة. Voilà هكذا تمسوها كيما هكذا تجيكم طرية، تحسي بها مازالها طرية هكذا مليحة. القوام تاعها هذا هو اللي نحوس عليه انايا، نحبها تكون هكا. نشوفوا la couleur تاعها تبان بزاف شابه، تبان bois de rose la couleur شابه هذيا. تحبوا تزيدوا ديروا لها foncé شوية على هديه، شوفوا نتوما كل واحد والذوق ديالو. هنا نخلوها تريح، نحطها في غذاء بلاستيكي، نغلفها كيما هكذا. غذاء بلاستيكي نحطها في الثلاجة واحد 4 سوايع هكذاك، وعاودوا جبدوها وخدموها كويرات. المهم بعد نكملوا la suite. شوفوا النتيجة في الاخر، تاني عجبوني بزاف، زدت درت منهم حبيبات جاو يشهوا، والالوان تاعهم جات بزاف باهيه. بصحتكم، تاكلوهم بالهنا والصحة. سلام.